كنشكركم على المواكبه ديالكم معنا في هذه الزيارة بصحبه السيد الوالي ديال صاحب الجلاله بالنسبة لجهة العيون السماره بوجدور، وكذلك السيدة المديرة ديال الوكالة الوطنية للاشغال العمومية، باش نوقفوا على تقدم الاشغال ديال هذه المعلمة هذه اللي بغاها صاحب الجلاله في اطار هذا الاصلاح الكبير اللي خلق واحد يعني نمط جديد ديال الحكمة ديال الصحة على المستوى الترابي. فاليوم ان شاء الله المستشفى الجامعي ديال العيون اللي غادي تكون فيه طاقة ايوائيه ديال 500 سرير هو كيتقدم في الاشغال ديالو. جينا باش نشوفوا كيفاش نقدروا نسرعوا الوتيره ان شاء الله باش يكون جاهز في متم سنة 2025 ويحل الابواب ديالو في وجه المواطنات والمواطنين ديال الاقاليم الجنوبية. هذا هو الهدف من هذه الزيارة. الحمد لله حنا كنعملوا مع جميع الفاعلين، جميع المقاولات اللي شاده يعني كتواكب معنا الاشغال هذا باش نسرعوا.